You know what? I have no idea which way we're facing right now. No fucking clue. money. تخيل تكون شاب غلبان وفي حالك وفجأة تلاقي نفسك مقبوض عليك ومعاك ثروة ما تتعدش وتترمي في سجن مشدد. الفيلم بيبدأ مع الشاب البسيط ده اللي اسمه بارون، واللي بيتقبض عليه ومعاه كمية ضخمة من الكاش وبيتبعت لسجن حراسته مشددة جدا. وهناك في السجن بيتقابل مع زميله الجديد في الزنزانة واللي اسمه أوتس. بارون بيحاول بكل الطرق إنه يشرح لأوتس ويفهمه إنه مش مجرم وإنه مظلوم، لكن في وسط الكلام اللي بينهم بارون بيكتشف حقيقة تصدم، وهي إن أوتس ده مجرم خطير جدا. ومش بس كده، ده كمان نجح إنه يهرب من السجن 3 مرات قبل كده. لما بارون بيسمع المعلومة دي بيحس بأمل كبير جدا ملأ قلبه، وبيسأل أوتس بجرأة لو يقدر يساعده هو كمان عشان يهرب من السجن، وبيبرر له طلبه ده وبيقول له أنا لازم أقابل حبيبتي في مكان سري بكرة الساعة 3:30 بالظبط. أوتس بيسمع كلامه وبيضحك باستهزاء شديد على اللي هو بيقوله، وبيرد عليه ويقول له أنت فاكرني مجنون؟ أنا مستحيل أخاطر بحياتي وأعمل كده من غير أي سبب يستاهل. لكن اللي حصل بعد كده إن بارون بيعرض عليه عرض ضخم ومغري جدا، بيقول له لو ساعدتني أهرب من السجن ده أنا هقدر أديك 250,000 دولار. لما أوتس بيسمع عن المبلغ الخيالي ده بيوافق فورا إنه يساعده، بس في نفس الوقت بيكون مستغرب إزاي شاب عادي وبسيط زيه قدر يجمع كل الفلوس دي، وبيسأله بفضول أنا هيوصل لي كام بالظبط من الفلوس دي بعد ما نخلص كل الحوار ده. بارون بيرد عليه بمنتهى الهدوء وبيقول له الفلوس دي كلها بتاعتك، أنا كل اللي عايزه إني أقابل حبيبتي وبس. أوتس بيبتسم وبيقول له ماشي أنا موافق، بس الأول لازم تخليني أتأكد إن كلامك ده كله حقيقي ومش بتكذب عليا. وفي اللحظة دي بارون بيبدأ يحكي له حكايته من البداية. بيقول له إنه قبل ما يجي المكان ده كان متعود يشتغل في هيئة البريد المحلية الخاصة بالمدينة بتاعته، وأي قرش كان بيكسبه من شغله كان بيصرفه على طول على أدوية والدته المريضة اللي اسمها آدا. كل أرباحه وتعب شقاه كانت بتضيع بس عشان يحاول ينقذ حياة والدته. لكن في يوم من الأيام الأمور بتسوء أكتر والدنيا بتضلم في وشه. مديره في الشغل بيتعصب عليه جدا بسبب إن بارون ما حلقش شعره بقاله 6 شهور كاملين، وبسبب الحجة البسيطة دي بيتم طرده من الشغل وبيرموه بره. وفي نفس اليوم النحس ده بيستلم جواب في صندوق البريد بتاعه. الجواب ده مكتوب فيه إن أسعار أدوية والدته غليت وبقت أغلى من الأول مرة تانية. بارون بيدخل البيت وبيروح يقابل والدته المريضة وبيبدأ ياخد باله منها بكل حنية واهتمام. بيخبي الأدوية بتاعتها جوه فطيرة القمر اللي هي بتحبها جدا عشان يخليها تاكلها من غير ما تتضايق. وبعدين بيبص لها بحزن شديد وبيقول لها يا أمي الأدوية بتاعتك خلوها غالية علينا تاني، بس ما تقلقيش خالص أنا هدور وهلاقي طريقة نخرج بيها من الأزمة دي. بعد مرور كام يوم بارون بينزل عشان يدور على وظيفة جديدة، لكنه بيقابل خيبة أمل كبيرة ورفض في كل مكان بيروحه. ولما بيتعب ويفقد الأمل بيوصل لحديقة مهجورة وما فيهاش حد، وبينام على العشب وبيفضل باصص للسماء. وفجأة في عربية بتقف في المكان ده وبتنزل منها بنت شعرها لونه بينك ولابسة هدوم ألوانها مبهجة وملفتة جدا. البنت بتهزر معاه وبتقول له أنا بصراحة افتكرتك ميت. وبعدين بتسأل بارون هو في أي حاجة ممتعة ممكن الواحد يعملها في المدينة الصغيرة دي ولا مفيش؟ بارون بيرد عليها بصوت حزين ومحبط وبيقول له مفيش أي حاجة مميزة هنا. لما بتسمع رده الكئيب البنت بتركب عربيتها وبتمشي وتطنش. بارون بيحس بخيبة أمل أكبر وبيقوم يمشي ناحية المراجيح وهو مخنوق. هل البنت دي مشيت بجد ولا القدر مخبيله مفاجأة تانية؟ الغريب إن البنت دي بترجع له مرة تانية في نفس المكان، ولما بتشوف بارون وهو بيطلع كل إحباطه وغضبه بالشكل ده بتعجب بيه وبطريقته. بارون بيبدأ يكلمها وبيقول لها المدينة دي رغم إنها صغيرة لكن فيها شوية أماكن مثيرة للاهتمام. في هنا مسار للمشي الناس بتروحوا عشان تتمشى، وهناك ممكن تسمع أصوات حيوانات المدرع في الليل، وفي كمان منجم مهجور ومحل آيس كريم صغير موجود هنا. لما بتسمع كل الكلام ده بتبتسم وتقول له طيب هل ممكن تفرجني على المدينة كلها؟ وبتعرفه بنفسها وبتقول له إن اسمها مارماليد. بارون بيبتسم هو كمان وبيقول له على اسمه، وبعد كده هما الاتنين بيركبوا مع بعض في عربية مارماليد وبيخرجوا عشان يلفوا ويتفسحوا. بياكلوا آيس كريم مع بعض ومع الهزار والضحك بيتحولوا بالتدليج لأصحاب. ولما بيجي الليل هما الاتنين بيروحوا يقفوا على حافة المنجم المهجور، وهناك مارماليد بتقرر تصارح بارون بالحقيقة عن حياتها. بتقوله إن بعد ما والدتها سابتها وهربت مع شخص تاني هي قضت أغلب فترات حياتها في دور الرعاية. بارون كمان بيفتح قلبه وبيحكي لها عن مرض والدته الخطير وعن الارتفاع المستمر في أسعار أدويتها يوم بعد يوم، وبيقول لها بحزن شديد إن الشركات اللي بتصنع الأدوية دي بقت جشعة جدا لدرجة إنهم بياخدوا مبالغ لا يمكن حسابها من الناس المحتاجة. مارماليد بتسمع كلامه بتركيز شديد وعناية وبترد عليه وتقول له لو النظام فشل إنه يقف جنبك
يبقى أحياناً لازم أنت اللي تصنع نظامك الخاص بيك. وفي الليلة دي مارماليد بتقرر إنها تفضل مع بارون وما تمشيش. وبعد شوية بارون بيوصلها لبيته وبيعرفها بآدا اللي بدورها بتدي لمارماليد أوضة بارون عشان تنام وتستريح فيها بينما بارون بينام هو على الكنبة. ومن اللحظة دي العلاقة اللي بينهم بتبدأ تتغير حتة حتة من مجرد صداقة وتتحول لقصة حب. مارماليد دلوقتي بقت عايشة بشكل كامل في بيت بارون وهما الاتنين بيبدأوا يعتنوا بوالدة بارون وياخدوا بالهم منها. بس لسه موضوع تحمل مصاريف الأدوية صعب جدا عليهم، وبما إن مفيش أي مصدر دخل تاني بارون بيبدأ يفكر إزاي يوفر الأدوية الغالية دي لوالدته آدا. بيفكر بصوت عالي ويقول ليه ما نأجرش الأوضة الفاضية اللي في الدور اللي فوق. لكن في اللحظة دي مارماليد بتفاجئه باقتراح غريب جدا، بتقول له ايه رأيك نسرق بنك؟ ايوه نسرق بنك. لو حابب تعرف ازاي شاب غلبان زي بارون هنتحول لسارق بنوك اشترك في القناة دلوقتي وخليك معانا عشان تعرف باقي الكارثة. بارون بيتصدم صدمة عمره لما بيسمع الكلام ده، وأوتس كمان الراجل المسجون اللي بيسمع حكاية بارون عن سرقة البنك بيضحك وبيهزر معاه ويقول له انت بجد وافقت على الكلام ده؟ بارون بيرد عليه بصوت كله حزن وبيقول له ما كانش عندي اي طريق تاني اقدر اشتري بيه ادوية امي عشان كده وافقت على السرقة. بعد القرار ده مارماليد وبارون بيبدأوا يلفوا في المدينة ويراقبوا بنوك مختلفة عشان يختاروا هدفهم، وفي النهاية بيختاروا البنك اللي حسوا إنه هيكون أسهل هدف ليهم يقدروا يسرقوه. هما الاتنين بيجهزوا رسم كروكي للبنك وبيخططوا لكل خطوة بمنتهى العناية من أول لحظة الدخول لحد لحظة الخروج والهرب. مارماليد بتشرح له وبتقول له أنت تضرب نار على الكاميرا وبعدين نخلع، خبط لزق وشكرا لتعاونكم. مارماليد كمان بتدرب بارون على استخدام السلاح والضرب بالنار عشان يقدر ياخد باله من نفسه وقت الحاجة. وعشان يخلوا علاقتهم مميزة أكتر بيقرروا يعملوا وشم على كعب رجليهم. مارماليد بتعمل وشم على شكل قلب مكتوب جواه اسم بارون، بينما بارون بيكون عايز يكتب اسم مارماليد على الوشم مع حرف الميم، لكن فنان الوشم بينسى يكتب الحرف التاني اللي هو الراء بالغلط، وبدل ما الكلمة تطلع مارما على الوشم بتطلع في النهاية كلمة ماما. بس هما الاتنين بيقرروا يسيبوها زي ما هي احتراما لوالدة بارون، وبارون بيوري الوشم ده لأوتس في السجن عشان يصدقه. تفتكر الأمور هتمشي زي ما خططوا ولا في مصيبة هتكلبش الدنيا؟ في يوم من الأيام وبارون بياخد باله من والدته بيلاحظ إن في شوية من أدويته ناقصة ومش موجودة. الموضوع ده بيخليه مش على بعضه وبياكل في نفسه من القلق. تاني يوم بيسأل مارماليد عن القصة دي، لكن في الوقت ده مارماليد كانت غرقانة ومندمجة جدا في التخطيط للسرقة لدرجة إنها مش بتركز في الكلام اللي هو بيقوله. بعد شوية مارماليد بتاخد بارون معاها وبتخليه يشتري كل الحاجات الضرورية عشان ينفذوا السرقة، ومن هناك بتاخده وبيروحوا لكوخ قديم موجود في الغابة في مكان مقطوع. بيدخلوا الكوخ ده وبيقرروا إنه هيكون مخبأهم السري. وهم راجعين في الطريق بارون بيصمم إن مارماليد تحكي له الحقيقة، بيسألها إيه اللي حصل لوالدتك وإزاي وصلت لدور الرعاية. في الأول مارماليد بتحاول تتهرب من الإجابة وتلف وتدور، لكن في النهاية بتنهار وبتعيط وبتقول له أنا حتى ما بكلمش أمي الحقيقية دلوقتي لأنها ما حمتنيش من أبويا بالتبني اللي كان بيحبسني زي الحيوان، كان بيضربني بالعصاية وكان بيعاملني بطريقة وحشة جدا، وكان بيعمل نفس الشيء ده مع باقي الأطفال، بياخدك ويطلع بيك على الجراج ويحبسك في قفص كلاب. لما بارون بيسمع الكلام ده بيتأثر جدا وبيقول لمارماليد انت فاكرة صح، أنا أمير أحلامك وعشان كده أنا هحميكي من هنا ورايح. لما مارماليد بتسمع كلمات بارون البريئة دي بتبتسم من تاني وبترد لها روحها. بعد الموقف ده هما الاتنين بيروحوا المحل عشان يشتروا أقنعة يخبوا بيها وشوشهم. مارماليد بتختار قناعين غاليين جدا، لكن بارون بيتردد وبيقول لها احنا مش هنقدر ندفع تمنهم. لما بتسمع كده مارماليد فجأة بتطلع مسدسها وبتحاول تسرق الكاشير وبتضربه وتوقعه على الأرض فاقد الوعي. بارون بيترعب وبيفضل واقف يتفرج وهو ميت من الخوف. مارماليد بتحاول تفتح الخزنة لكنها مش بتفتح معاها، وبعدها هما الاتنين بيخافوا وبيجروا ويهربوا من المكان. بعد الحادثة دي كلها بارون بيبدأ يستوعب خطورة الجريمة وبيقول لها أنا عندي مجموعة مضارب بيسبول ممكن نبيعهم ونكسب شوية فلوس. لكن مارماليد بتفهمه وبتقول له احنا محتاجين نسرق مبلغ كبير للمرة الأولى والأخيرة وبس، وبعد كده هنقدر نعيش حياتنا زي ما بنحلم طول عمرنا. في الليلة دي هما الاتنين بيقعدوا يتكلموا عن أحلامهم للمستقبل، والجو بيبدأ يبقى رومانسي وحلو بينهم. بس فجأة إيدا بتبدأ تكح بصوت عالي. مارماليد بتقوم بسرعة وبتقول أنا هروح أشوفها دلوقتي، دي تعتبر أمي أنا كمان، وبتروح لها. لكن بعد لحظات بسيطة بارون بيسمع صرخة مارماليد وهي بتعيط، بيجري يدخل جوه وبيشوف
وبيشوف إن أمه ماتت. مارماليد بتنهار في العياط وبتقول له أنا بس رحت المطبخ شوية ولما رجعت لقيت إيدا ماتت، أنا مش فاهمة إيه اللي حصل. وبارون في السجن بيفتكر اللحظة دي وبينهار من العياط وبيقول هم فضلوا يزودوا في أسعار الأدوية لحد ما أمي ماتت وراحت مني. لما أوتس بيشوف حالة بارون كده جسمه بيقشعر وبيقرر يحكي له حقيقته المؤلمة هو كمان. بيقول له أمي أنا كمان كانت مريضة طول حياتها، وبصراحة أنا حتى مش عارف هي لسه عايشة ولا ماتت. لما بارون بيسمع كده بيسأله باستغراب أمّن أنت ليه بطلت تقابل أمك؟ أوتس بياخد نفس عميق وبيجاوب أمي عايشة في كينغستون في جامايكا في بيت الطفولة، وعلاقتنا معقدة جدا ومكسورة وما فيهاش أمل. هل الحوار بينهم ده مجرد فضفضة بين مساجين؟ الحقيقة إن اللي جاي هيقلب كل حاجة. بعد شوية بيتم استدعائهم هما الاتنين لصالة العشاء في السجن، وخلال وقت العشاء المساجين التانيين بيتلموا حوالين بارون وبياخدوا أكله غصب عنه. ومش بس كده، دول بيزقوا وشه بعنف جوه الطبق، وفي سجين بيتقدم عشان يضربه بالبوكس في وشه. لكن قبل ما بارون يلحق يدافع عن نفسه أوتس بينط في النص وبيخنق السجين ده. وبمجرد ما ده حصل صالة العشاء بتتقلب بفوضى عارمة ومشاكل. الحراس بيتدخلوا ويسيطروا على الموقف وبيقبضوا على أوتس وبياخدوه لزنزانة منفصلة ولوحده. وهنا بتحصل المفاجأة الكبرى، بيكتشفوا إن أوتس ده مش مسجون أصلاً، ده عميل سري في المباحث الفيدرالي متكلف إنه يقبض على مارماليد، لأن الأجهزة الأمنية شك إن مارماليد هي العقل المدبر ورا كل السرقات الكبيرة اللي حصلت في بنوك المدينة. بعد ما تعرفوا على البنت اللي بتلبس الطقم البينك، وعشان السبب ده بالذات خلوا أوتس يبقى زميل بارون في الزنزانة عشان يقدر يسحب منه معلومات ويعرف مكان مارماليد بالظبط. في نفس الوقت في مأمور بيجي وبيبلغ بارون إنه ليه مكالمة تليفون، وبمجرد ما المباحث بتسمع الخبر ده بيبدأوا فوراً يتبعوا المكالمة. على التليفون بارون بيقول لمارماليد أنا أخرج من السجن قريب وبعدها هنتقابل في مكاننا المفضل. أول ما أوتس والفريق كله بيسمعوا الجملة دي بيفهموا إن دي أكبر فرصة ليهم، وبيقرروا فوراً إنهم هيسهلوا خروج بارون من السجن بشكل متعمد عشان هو بنفسه يوصلهم لمكان مارماليد. بعد شوية أوتس بيرجع الزنزانة وبيطلب من بارون يكمل حكايته. بارون بيقول له بعد موت أمي كنت عايز أرجع لوظيفتي القديمة في البوسطة، لكن مارماليد اعترضت على الفكرة دي وزفت لي خبر حلو إنها حامل، بس قالت لي كمان إننا لازم ننهي موضوع السرقة ده عشان نقدر ندي حياة أحسن لطفلنا اللي جاي في المستقبل. وبعد كده هما الاتنين بيصلوا صلاة قصيرة عشان ربنا يوفقهم في خطتهم. بارون بيقول لها بتأثر أنا مش هقدر أدخل معاكي جوه البنك، بس هاجي معاكي وهستناكي في العربية بره. مارماليد بتلبس طقمها البينك المميز بالكامل من غير أي تأخير، وهما الاتنين بيجهزوا للسرقة وبيوصلوا قدام البنك وبيبدأوا يلبسوا الأقنعة. لكن توتر بارون بيزيد جدا، فمارماليد بتهديه وتفهمه، وبتدخل هي البنك لوحدها وهي لابسة القناع، بينما بارون السواق بيفضل قاعد في مكانه ومستعد يطير بيهم. في ثواني معدودة مارماليد بتخرج وهي بتجري بعد ما خلصت السرقة، وهما الاتنين بيطيروا بسرعة ناحية الكوخ السري بتاعهم. أول ما بيوصلوا الكوخ مارماليد بترقص من الفرحة وبترمي كل الفلوس في الهوا جوه الأوضة عشان تحتفل. لكن عقل بارون بيكون مليان قلق، بيقول لمارماليد إن الفلوس دي أكتر بكتير من اللي احنا محتاجينها، وبيسألها أنت إزاي تعرفي معلومات كتير كده عن البنوك والسرقة؟ بعد شوية تردد مارماليد بتعترف بالحقيقة، بتقول له أنا سرقت بنوك كتير قبل كده، بس عمري ما طلعت بفلوس كتير كده في ولا واحدة فيهم، وقبل ما أقابلك أنا كنت واخد القرار إني هبطل سرقة خلاص، لكن عشان أبدأ حياة جديدة معاك قررت أسرق لآخر مرة وبس. لما بارون بيسمع كده بينهار من جواه وبيدخل الأوضة التانية وهو محبط ويائس. بيعدي وقت من الصمت التام بينهم هما الاتنين لحد ما مارماليد بتحاول تفهمه وتقول له إحنا ما بقيناش لوحدنا دلوقتي، إحنا بقينا 3 ضد العالم كله بما فيهم طفلنا اللي لسه ما اتولدش. وفي النهاية بارون بيوافق وبيستسلم للأمر. بعد شوية مارماليد بتقول لبارون روح هات القناع من العربية عشان نحرقه ونمحي أي دليل علينا. تخيل وهو بيدور على القناع عينه تقع على إيه؟ بارون وهو بيشيل القناع بيلاقي إزازة من دواء والدته مرمية في العربية. بيتصدم وما يصدقش عينيه، ومن كتر الغضب بيمسك مسدس وبيروح يقف قدام مارماليد وبيسألها أنت ليه خبيتي الدواء ده؟ مارماليد بتتفاجئ هي كمان وبتبدأ تصرخ عشان تبرر موقفها. بتقول له أنا كنت شايلة الحبوب دي لحالات الطوارئ وبعدين نسيتها في العربية بالغلط. لكن بارون مش مستعد يصدق ولا كلمة. وفي نفس اللحظة دي بالظبط البوليس بيوصل
بيوصل بره الكوخ وبينادي بصوت عالي: سلموا نفسكم فورا، اطلعوا بره، احنا هندخل والاختيار ليكم، وإلا هندخل ونقتحم المكان بالقوة. بارون بيوافق وبيقول: يلا نسلم نفسنا ونعتذر عن اللي عملناه. لكن مارماليد بترفض الفكرة دي تماما، بتقول له إن هم هيقسموا الفلوس بالنص وهنتقابل في مكاننا المفضل بكرة الساعة 3:30 العصر. بارون بيوافق وقلبه مليان حزن وتقيل، وقبل ما تمشي مارماليد بتعبر عن حبها لبارون مرة تانية، بتقول له: أنا حبيتك أكتر من أي حاجة في حياتي. وبعدين بتاخد نص الفلوس وبتهرب من المكان بسرعة، وبارون بيفضل واقف هناك وبيسلم نفسه للشرطة في هدوء. ودي كانت اللحظة اللي ظهرت في بداية الفيلم لما جابوا بارون للسجن بعد ما سمعنا القصة كلها. نرجع بقى للوقت الحاضر. أوتس دلوقتي واثق إن بارون هيساعده يهرب من السجن، وبيطلب منه يقول له على المكان اللي هيقابل بيه مارماليد. لكن بارون بيقول له إن المكان ده سر، لكنه بيوعده إنه هيديله $225,000. تاني يوم في حارس بياخد أوتس بره الزنزانة وبيبعته على أوضة الغسيل عشان يعمل شوية شغل. أوتس بيستغل الفرصة وبيتنكر بهدوم عامل الغسيل وبيرجع تاني للزنزانة. بيخبي بارون جوه سبت الغسيل اللي مليان بالفوط والملايات السرير، وبيبدأ يسحبه بالراحة واحدة واحدة لحد ما يوصل للبوابة الرئيسية. لكن الحارس اللي واقف هناك ما يعرفش أي حاجة عن خطة أوتس، فبيفتكره مسجون عادي وبيحاول يوقفه. أوتس بسرعة بيدي بارون مفتاح عربية عشان يقدر يهرب، وبيزق سبت الغسيل لبره، وبيقدر هو يخرج من الزنزانة قبل ما الحارس يمسكه. وعلى بال ما باقي عملاء المباحث بيوصلوا ويخرجوا أوتس، بيكون بارون هرب تماما ومحدش عارف له طريق. أوتس بيركب في عربية تانية مع فريقه وبيبدأوا يمشوا ورا بارون. بارون أول حاجة بيعملها إنه بيقف عند محل ورد وبيشتري شوية ورد من هناك، وبعدين بيكمل طريقه لحد ما يقف عند مقابر وبيحط الورد ده على قبر والدته. ومن هناك بارون بيطلع طوالي على محل الآيس كريم. الوقت بيجري وما تبقاش لبارون ومارماليد غير حوالي 15 دقيقة بس. بارون بياخد عربيته وبيمشي بعد وقت قصير. أوتس وفريقه بيمشوا وراه وبيراقبوه تاني، لكن بعد ما بيلفوا شوية عربية بارون بتقف تاني قدام محل الآيس كريم. أول ما أوتس بيشوف المنظر ده، هو وفريق المباحث بيجهزوا سلاحهم وبيحاصروا العربية من كل حتة. المفاجأة هنا بيفتحوا العربية ما بيلاقوش لا بارون ولا مارماليد، مفيش حد جوه غير موظف شغال في محل الآيس كريم، واللي بارون بذكاء شديد ساب له عربيته يخليها عنده، واخد هو عربية صفرة كانت راكنة قدام المحل وهرب بيها في هدوء. أول ما أوتس بيفهم المقلب ده، بيصدر فوراً أمر بحث شامل في كل حتة عشان يمنعوا بارون ومارماليد إنهم يخرجوا من المدينة من أي كمين. هنا بقى بارون بيوصل للكوخ السري بتاعه اللي مبني في قلب الغابة، وبيطلع شنطة مليانة فلوس كان مخبيها جوه المدخنة. ومع نفس الشنطة دي بيلاقي قصاصات جرايد بتوضح بشكل قاطع إن بارون كان عارف من الأول خالص إن أوتس ده عميل سري. في الناحية التانية أوتس بيوصل للمقابر اللي بارون ساب عليها الورد، وهناك بيكتشف إن القبر ده مش بتاع والدة بارون أصلاً، ده بيلاقي مجرد برطمان مخلل مكتوب عليه كلمة ماما، بالظبط زي الكلمة المكتوبة على الوشم اللي في رجل بارون. بالتدريج كل العقد اللي في دماغ أوتس بتبدأ تتفك وتتربط ببعض. بيطلب فوراً صور من كاميرات المراقبة بتاعة البنك، ولما بيبص فيها بيفهم الحقيقة اللي بتصدمه. بارون مش غبي ولا ساذج زي ما المباحث كانت فاكرة. في الصور بيشوف نفس الوشم موجود على رجل البنت اللي سرقت البنك، وهو نفس الوشم اللي أوتس شافه في السجن على رجل بارون. وهنا بتظهر الحقيقة المدوية، مفيش أي بنت اسمها مارماليد في الوجود. في الحقيقة كل العمليات السرقة دي اللي نفذها هو بارون نفسه وهو متنكر في لبس بنت. وهنا بارون بيقص شعره وبيتنكر في شكل بنت وبيعدي من كمين البوليس بمنتهى السهولة وبيخرج بره المدينة. وبعدين بيروح لصيدلية وبيقول لهم إن اسمه مستر لام رام، وباستخدام الفلوس اللي سرقها بيشتري طلبية كبيرة جدا من دواء بلينكسيا بتاع والدته. ودلوقتي الصورة بتوضح أكتر. مارماليد ده أصلا مش اسم، دي مجرد كلمة اتعملت لما نعكس حروف اسم الدواء بتاع آدا والدة بارون. في الوقت ده أوتس وفريقه بيتتبعوا عنوان المكالمة اللي جات لبارون في السجن، وبيوصلوا لشركة أدوية ضخمة، وهناك بيقابلوا المدير التنفيذي للشركة دون فرانكل. الراجل ده بيقول لهم إن كل الفلوس اللي اتسرقت من البنك امبارح دي في الحقيقة فلوسه هو. وفي نفس اللحظة أوتس بيكتشف إن اسم الشركة دي هو بارون للأدوية، ودي نفس الشركة اللي بتصنع الدواء اللي اسمه بلينكسيا اللي بارون ذكره في حكايته على إنه دواء والدته الغالي. أوتس بيبدأ يشك إن بارون حتى كذب في اسمه الحقيقي وما قالهوش صح، وبعدين بيستوعب إن دون فرانكل ده هو نفس الشخص اللي بارون حكى عنه وإنه والد مارماليد اللي بالتبني اللي كان بيعذبها. أوتس بيسأل دون بتركيز: هو أنت لسه بتتبنى أطفال لحد دلوقتي؟ وأول ما دون بيأكد المعلومة دي، أوتس بيبعت فريقه فوراً عشان يفتشوا ويدوروا على الأقفاص اللي بارون جاب سيرتها في القصة. وفي وقت قصير جدا
المباحث بتلاقي فعلا أقفاص الأطفال موجودة هناك، وفي نفس الوقت بيلاقوا نفس برطمان المخلل اللي مكتوب بخط والدة بارون. دلوقتي أوتس فهم الحكاية كلها، بارون جابهم لحد هنا وهو مخطط لكل حاجة بالملي. كل الحقيقة المظلمة عن الفظائع اللي كانت بتحصل للأطفال بتطلع للنور، وبيتم القبض على دون فرانكل فورا. لكن أوتس دلوقتي تعب وجاب آخره من قصة بارون دي، ما بقاش عارف يفهم إيه الجزء الحقيقي في حكاية بارون وإيه الجزء اللي كان كله كذب في كذب. وفي وسط حيرته دي أوتس بيلاقي فطيرة قمر محطوطة على شباك عربيته، بيدرك فورا إن بارون ممكن يكون بيلف حواليه في المكان. بيروح لنفس الصيدلية اللي بارون راحها قبل كده، ولما بيسأل هناك الصيدلي بيقول له إن بارون اشترى كل المخزون بتاع دواء بلينكسيا من فترة قريبة، وقال إنه رايح عشان يشتري تذكرة. أوتس بيطير فورا على مكتب وكيل السفر، وهناك بيكتشف إن بارون ساب له ظرف مقفول. جوه الظرف ده أوتس بيلاقي رسالة من بارون بينصحه إنه يكمل حياته ويتحرك لقدام، وكاتب له: أنا رايح أهتم بأمي وبتمنى إنك أنت كمان تعمل نفس الشيء. وفي نفس اللحظة أوتس بيكتشف إن بارون حجز له تذكرة درجة أولى عشان يسافر جامايكا عشان يقدر يروح ويقابل والدته. لما أوتس بيشوف كل ده بيتأثر جدا والمشاعر بتغلبه. تاني يوم بارون بيوصل لدار رعاية مسنين، وهناك بنعرف من الممرضة إن بارون بيشتغل في المكان ده. بيبدأ يمشي بين الأوض وبيسيب أدوية مجانية للمرضى المحتاجين، وفي النهاية بيوصل لأوضة والدته وبيملى علبة الأدوية بتاعتها بكل الأدوية اللي جابها ليها. وبعدين بيدخل الأوضة وبيقابل والدته اللي لسه عايشة وما ماتتش، بيديها فطية القمر اللي هي بتحبها جدا، والأم وابنها بيقضوا لحظات هادية وجميلة وهم باصين من الشباك للحياة بره. بالطريقة دي بارون قدر يصنع نظامه الخاص بيه، ومش بس فضح الحقيقة السوداء بتاعت شركة بارون الأدوية وخلاها مكشوفة للعالم كله، لأ، ده كمان نجح إنه يدي الشركة الجشعة دي درس قاسي مش هينسوه أبدا، لأن الشركة دي كانت بتعمل ثروات وبتحقق أرباح من ورا مرض والدته ومرض آلاف الناس الغلابة اللي ملهمش حيلة. وهنا بتخلص أحداث الفيلم بتاعنا وبتنتهي القصة. سؤالنا ليك بقى، لو الدنيا قفلت في وشك زي بارون كنت هتعمل إيه وتتصرف إزاي؟ مستني رأيك في التعليقات، ولو عجبتك القصة ما تنساش تشترك في القناة وتعمل لايك عشان ما يفوتكش الفيلم الجاي. سلام.